السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. تحديث اليوم بخصوص StreamYard. كندخلوا هنا ل Google Chrome. هاد التحديث يلا داروا واحد 3 ايام. كندخلوا عبر البحث. انا ما نوريكمش الخطوات كاملة، غنوريكم غير بعض هذيك اللي فيها التحديث، اما الاشياء الاخرى راكم عارفينها. هنا غادي ندخلوا عبر البحث، كنكتبوا StreamYard بالعربية او الفرنسية ماشي مشكل. ها هي هنا مكتوبة، كنضغطوا عليها. ها هي كتعطينا هاد الواجهة البطة، هذه هي الاولى اللي غادي نضغطوا عليها. باش غادي نكتبوا الواجهة الاولى ديال سميتو الموضوع ديال الحفل، الخطوات الاولى اللي كنديرو هنايا. بمجرد ما دخلت عطاتني هاد الواجهة الجديدة. هنايا غادي ندير الترجمة لهاد الواجهة من 3 النقاط للفوق. غنترجم الصفحة بالعربية كما كنقول لكم دائما، انا كنخدم بالعربية. هنا كيعطيوكم جرب الوضع الداكن، راكبه لكم تحت في الدائرة اللي دورت لكم عليها. هذا هو StreamYard الجديد اللي دارته دابا. كيبان لكم هنايا لتحت التحديث القادم. غادي ندير يغلق هاد الصفحة، غادي نغلقها باش غادي نبدا معكم. كما العادة غادي ندخلو، غادي نكتبوا StreamYard من الفوق. هيا انا كندير لكم التحديث القادم. هذه هي الصفحة اللي غتبان لكم فيها. يلا غادي تفتحوا ال live ديالكم ديال stream. كما قلت لكم كنطلعوا كنديروا StreamYard عبر البحث، كطلع لينا البطة تنضغطوا عليها. باش غادي نبداو ال live. هنايا رانا درتو برمجتو قاديتو. غندخل 3 النقاط. غادي نمشي لهذيك الاولى entrer studio، الوصول الى الاستوديو. كتبان لكم هاد الواجهة. هذه الخطوات المعتادة اللي كنديرو، ولكن التحديث الجديد اللي باغا نوريكم ها هو ما جاي مازال في الخطوات. هنا غادي نضغطو على هذا المربع الازرق. ها هي هنا دخلت. هذه الطريقة ديال StreamYard سميتو اللي كتكون طويلة ما كتكونش عريضة. هنايا غادي نترجم الصفحة الى العربية. الناس اللي ما تيفهموش الفرنسية غادي ندخلو هنايا 3 النقاط اللي كاينه لتحت كاع اكثر. غادي نمشيو للاعدادات فين غندير لكم الاسهم. نتوما تبعوا غير الاسهم سيروا عليها. باش نوريكم هذيك ال live ديال ال stream اللي تيكون طويل والاخر اللي تيكون عريض، الفرق بيناتهم في هذا المكان كتلقاوها. هيا هنا كنمشيو للعام الفوق. هي هاد البلاصة اللي قلت لكم هنا فين كيكون الشاشة شاده بالطول والاخرى شاده بالعرض. انا كندير هذه ديال الطول واللي حداها كديروها كتشد الشاشة كاملة. هذا هو الفرق. وهنايا كتشوفوا لتحت ملي كتضغطوا على الوضع المظلم تيولي لكم الشاشة سوداء، والوضع اللي كتكون فيه الاضاءة كذلك كيولي لكم الشاشة بيضاء، كتولي بالابيض. هيا هنا ملي ضغطت على المكان المظلم عطاتني شاشة سوداء. هي كتبان لكم هنايا على حسب الاختيار ديالكم. وهنا كذلك الفوق حسب الدقة ديال StreamYard، واش بغيتوها بهاد الدقة ولا بغيتوها ب1080 هذه بيكسل بدقة عالية. 720 والاخرى 1080. هادي راه كانوا كيعطيوها واحد الوقت فابور، ودابا بالفلوس. انا خديتها شحال من خطره فابور. صافي هنايا غادي نخرجوا من الكروه الفوقانيه باش نوريكم هذيك الجديد في StreamYard. غادي ندخلوا لهاد ماركة فين غنوريكم السهم، نتوما تبعوا غير الاسهم دخلوا ليهم. ها هي ماركة، ملي غنضغطوا عليها غتبان لكم واحد الصفحة. غنزلوا هنايا لتحت غير بالاصبع ديالنا غنزلوا هنا تتبان لكم التحديث الجديد في StreamYard، الكاميرا الافتراضية. هنا كيعطيوكم ثلاثة ديال الخانات، الاولى والثانية والثالثة. انا عجبني التحديث الاولى، كتضغطوا عليها كيبان لكم الشكل الطول، شكل مربع هو طويل. هو الشكل كيبان لكم هنا الفوق كيداير على حسب الاختيار ديالكم، والثاني كذلك مربع. ما حدكم كتضغطوا الاختيار الفوق كيكون، انا كنوريه لكم الفوق. الثالث كذلك بشكل دائري. هادوما les nouveaux ديال في StreamYard، ثلاث اشكال حسب الاختيار ديالكم في المنصة. وها هما درت عليهم الدائرة باش تعرفوهم. وكتفعلوا هاد سميتو هاد المكان اللي بالازرق. دائما اكتشفوا الاشياء، قلبوا بوحدكم، ضغطوا قلبوا. انا من النوع اللي كنقلب تنبقشش، تنبغي نكتشف الاشياء. هنا الالوان اللي كتختاروها نتوما على حسب الشكل اللي بغيتو يكون عندكم في المنصة، الازرق، الاصفر، الاخضر. هذه ماشي كتجي وكتكون هنا، لا هذه كتاخذوها من زائد ديال الالوان. انا déjà شارحه على StreamYard مزيان في واحد ال live وفي واحد الفيديو كيفاش ديروا الخطوات ديال الالوان، وكيفاش ديروا الخطوات ديال تلوحوا الفيديو شكل فيديو في StreamYard، وكذلك الموسيقى وبزاف الاشياء كنت كنشرح عليها. دخلوا شوفوها. الموسيقى اللي كتكون تحت من الاختيار ديالكم كذلك، في العود ما كتهضروا وما بغيتوش يعني تبقاو تهضروا، ديروا الموسيقى او ديروا الموسيقى وانتم كتهضروا، تنقصوها وانتم كتهضروا، ما كاينش اشكال. وهذا هو التحديث اللي بغيت نشارك معكم، نتمنى يعجبكم وتحياتي لكم.